واش نديرو دركا؟ عندنا شحال من bloc عندنا سيدي احمد؟ 1 2 3 4 5، 5 blocs. دوك نحسبوا la cubature نتاع un bloc. عندنا la côte plate-forme وعندنا ال terrain naturel هكذا. دوك حنا واش نديرو؟ رايحين نديرو cubature. باش نديرو cubature، واش نديرو؟ Covadis 3D. Covadis، ancien module، Covadis. Plate-forme. Plate-forme unique. واش يقول لنا هنا؟ Sélectionner la polygone représentant la plate-forme. هذه هي. Voilà. واش يقولنا؟ هذه ماهيش Plate-forme. ماهوش polyline 3D. نروحو نبدلوه 3D، هذا راهي 2D. Convertir en 3D. Voilà. Hop، هاي ولات 3D. MNT plate-forme، طاف طاف، conserver. اش ندير؟ Plan topo PFP. Conserver. تشوف كي ولات فيها الفليشه هذه، تشوف plan de masse. وهنايا لو كان بالميكرو تاعك يخرج لنا le اسمه le tableau latéral هذا اللي يخرج منا. المهم راح نبداو نشوفوا لا يسمعنا ولا ما يسمعناش. Covadis 3D، ancien module، Covadis، هنا plate-forme، Covadis plate-forme unique. نكليكيو هنا يجينا هذا. هذيك انا درتو بال rectangle على هذيك اللي ما عرفوش هكذا. كيما قادر نخدمو directement polyline 3D، كاين option كيفاش ندخلو. Alors la première des choses نكتبو هنايا، نسموها plate-forme bloc B، PF bloc B، A ولا B؟ A. A. حنا décaissement ما نديروش، خلوها كيما قادر دير décaissement نخليه، خاطر en général تاعنا تنقية la couche تاع الاولى هذيك ينقيه. حنا la plate-forme نتاعنا شحال هنايا؟ 41. 41 00. نديرو نجيو لهنايا نكتبو 41.00، نخلوها fixe. نروحو l'étalon هنايا، l'étalon هنايا عباك هنا dessiner لنا هنايا une bissectrice، منصف الزاوية الخارجيه، une bissectrice. هنا يجي لك واحد هنايا ونعطولو هذا الحفرة، نعطولها un talutage، même temps يكون sécurité للخدامين باش ما يطيحش عليهم تراب. Alors نديرو la bissectrice هنايا، يجينا talus هذا، نديرو 2 sur 3 هنايا، 2 sur 3 تاع ال talutage تاع déblai. Déblai. نروحو نديرو له OK، نجو لل remblai نديرو كيف كيف 2 sur 3، نديرو له OK. عطانا les angles هنايا. هذو les données اللي درناهم نديرهم pour tous les points، باش نديرو pour tous les points، خاطر شو هنايا تتبدل هنا. صافي. نقرديو هذه ونديرو égal، حاب يقول كل الناس سواسية، OK او تساواو. هنايا راح نفيكسيوهم، هنا قلنا l'altitude تاع ال point fixe، fixe، fixe pour tous les points، limite de talus 1 mètre، pente de déblai 2 sur 3، هاي عطاتنا هذه 2 sur 3. La hauteur de bordure، la hauteur de bordure c'est quoi؟ C'est la différence de niveau entre la plateforme et le pied du talus. حاب يقول وين يخلص ال talus الميل تاعو ومن بعد يدير une cassure، هذيك هي la différence. حنا ما نديروهاش، من بعد تجي نهار نواسوها. OK هنايا دوك نقولوا له calculer، n'y a pas de décaissement، نقول له ما كاينش décaissement صح. هنا لازم لنا كوشيو MNT باش يولي ال polygone تاعنا معروف. تعرف عليه. هنا décapage تاعنا كاين décaissement، كاين décapage، décapage تاع 0.25 سنتيمتر هكذا. Végétation حشيش شحال نحو؟ قولوا 0.10 هكذا. هذو هنا ما نمسوش منها، OK خلوها. نقولوا له calcul des cubatures، calculer هنايا يجينا. Il n'y a pas de ligne caractéristique. Est-ce que c'est exact؟ قال oui, ok. هنا ثاني n'a pas trouvé كذا exact. حنا عطانا le rapport تاعنا، هاو le rapport يا الشيخ. هنا la surface de la plateforme égale 1750,65. Voilà. Le décaissement خليناه zéro. خليناه zéro. Zéro. ال volume de déblai ها هو راه au mètre carré, surface au mètre carré، هنا cube وهنا carré. La moyenne ها هي هنا، volume de déblai talus، هنا تاع talutage، وهنا surface totale au mètre carré، volume total de déblai، ها هو ال volume total نسحقو، شتو راه. Décapage 25 سنتيمتر حنا حطيناه. حنا نروحو نديرو listing هذه، هنايا نكتبو le rapport تاعنا، نعطولو اسم كلو rapport plateforme forme bloc A، هكذا bloc A، ok, enregistrer. Donc dessiner le projet. هنا كي نروح نديسيني ال projet نديرو les couleurs تاعنا. قال هنايا احمر، خليه احمر، ok. بدل les couleurs هنا. شوف هنا يقول لك modèle numérique de la plateforme. Modèle numérique حاب يقول la plateforme هنا داخل القاعه نتاعها حمراء. Le déblai، talutage تاع déblai هنا غير talus تشوفو صفر، تشوف une couleur شابه. حطه ديرو en 3D يبان لك كيف كيف. هنايا remblai كذا كذا، ok, c'est bon. نقولوا له هنايا dessiner، نديرو retour، نسجلوا les données هادو. Enregistrer. نقول له ok ونخرجوا. واش نلاحظوا؟ باللي درنا ال talutage هنايا هكذا هكذا. واش نديرو يا شيخ؟ نروحو نشوفو هذه la plateforme تاعنا en 3D. Voilà. 3D، ها هي 3D يا شيخ. Hop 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 hop، وتلعب شغل بلاي ستيشن، تدور هكذا، تدور هكذا، تدور هكذا. عبد الغني، خصك غير تصويره نديرو هنا سي عبد الغني باش عارف بلي راك تشارك. ها. لا صح. سمعت عبد الغني؟ هنا c'est bon. شفت كيف عبد الغني؟ تحب تقلب له هكذا كاع، تشوف من تحت. هذا عبد الغني ها. شتو talus باين talus. شاف. Haut, talus bas. راك تشوف عبد الغني؟ ها حبوا انتو هنا نقصرو به، نقصرو، ها hop. شو عبد الغني؟ Hop hop، ها تشوف هنا عندنا levée initiale وما عندناش levée après terrassement. C'est une étude préliminaire. عندنا les déblais، نقدروا نديروا ال métré ونبحثوا ال projet. Oui, بلا Alors فهمت بلا المعنى levée نتاعو. Finale. صح. بلا levée initiale. يعطيك الصحة. هنا يا سيد احمد باش كي توصل هكذا تروح الفيديو تحصل كيف تولي الاخر تاعك exit. هنايا شوف واش نكليكيو هنا، نديرو top. Top. نجو لهنايا نديرو هذه، ها ولا هنا هكذا. سيد احمد، واش ميز سيد احمد؟ شباب هذا. هذا شباب. ها شباب. شباب. ها يا مليح. هذا شحال يسوى سيد احمد؟ غالي هذا. غالي هذا. ولا ضستو. بس. اذا صدت تصيبو. سيد احمد، حنا نكوبي، نحبسوا الفيديو هنايا.